السلام عليكم. في هذا الفيديو نديرو نجيريو لا سوبريسيون. في الفيديو الثاني درنا لاجو، الثالث درنا لا موديفيكاسيون. دابا غنديرو لا سوبريسيون وغنديروها بنفس الطريقه ديال لا موديفيكاسيون، يعني غنكتب مثلا في الفورم صافي شو كوبي كولي نديروها حتى هي بحالها. غنديرو نسميوها سوبريمي بتن سوبريمي. غنديروها بنفس الطريقه. نديروها نكتبو ان نيميرو دو كاتيجوري هنايا، نماركو سوبريمي، نمشي سوبريمي هنا من لا باز دو دوني. هما غنشوفو هنا اكزيكوتي نو utiliser sélectionner test exécuter. عندنا اون سول كاتيجوري اللي دابا اللي عندنا في الباز دوني. نجيريو لا سوبريسيون كيما في الموديفيكاسيون، ستوكيو لي لايدي ان انت بوان تراي بارس، حيت هو بارس حيت هو ان شات دو كاركتير تكست نيم سي بوان تكست. دابا ملي ستوكينا لايدي في لونشي بغينا لوبجي كاتيجوري ديالنا نجبدوه من دي بي كونتكست، تا هو غنستوكيوه كاتيجوري سميوها هي كاتيجوري سيليكسيون بحال اللي درنا المره الاولى، كتساوي دي بي بوان كاتيجوري بوان سينجل اور ديفولت. هاد سينجل اور ديفولت قلنا غتغوشيرشي لينا على هذيك الكاتيجوري اللي غنعطيوها، الا ما لقاتهاش غتريتور لينا نول. غنديرو سي فافير سي هي ملي غدير فور ايتش كل مره غدير واحد التو ديال فور ايتش غتعطي سي غيولي هو اون سول كاتيجوري من هاد لا ليست. وباش تعرفوا واش هو هذاك اللي بغينا هو سي بوين نيم سي خصو يكون كيساوي ايدي، يعني خص هاد الفونكسيون ترجع لينا ترو. اف خصنا نشوفوا واش لقاها، يعني كاتيجوري سيليكسيون اللي كانت كتساوي نيل ما لقاهاش سامبلومون روتورني دير والو. الا لقاها يعني ماشي نيل اون فا فيغ دي بي بوان كاتيجوري، هنا فين كتبدل على الموديفيكاسيون بوان ريموف. هاد ريموف كنعطيوها اون اوبجي كاتيجوري وكتسوبريميه، نعطيو هاديك كاتيجوري سيليكسيون. من وراها كيما العاده كنديرو دي بي بوان سيف شينج، نديرو ميساج بوكس نكونفيرميو بانه بوان شو كاتيجوري سوبريمي. نجربو دابا. دابا عندنا قلنا كاينه كاتيجوري وحده اللي عندها النيميرو 1، كتبوا 1 كتبوا سوبريمي الفو خصها تسوبريمي. نمشيو للمانجمنت ستوديو نلقاوها سوبريمي كاتيجوري سوبريمي مانجمنت ستوديو اكزيكيتيو كويري
كيما كيبان لكم قعدنا والو نمسيو نونسي كاين والو في الريزولتا. نجربوهم دابا بثلاثه. نكتبو كاتيجوري الكترونيك اجوتي اكزيكوتي لقيناها. غنديرو اون اوتر فوا بنفس السميه خصو يقول لنا راه اكزيست ديجا. شوفوا اكزيكوتي شي معاوداش حيت نفس السميه. قلنا ليه واحد الكونترانت انه كل كاتيجوري خاصو عندها سميه بوحدها باش متعاودش. دابا عايدو نديرو او نكتبو مثلا نكتبوها بي سي موديفيي اكزيكوتي. الكاتيجوري الاولى ديالنا الكترونيك تبدلات ولات عندنا فيها بي سي. troisièmement نكتبو نديرو سوبريمي سوبريمات اكزيكوتي مابقى عندنا والو. هادو لي باسيك ديال لاجو سوبريسيون والموديفيكاسيون. في الفيديو الجاي غنقادو الفورمولا ديالنا ونديرو اون داتا جريد فيو اللي غتبين لينا لي كاتيجوري اللي عندنا ون اجوتيو نيت هاد الفورمولير ديال لاجو موديفيكاسيون سوبريسيون. ولكن ديك الساعه باش نموديفيو اون كاتيجوري باغ اكزومبل خاصنا سيليكسيونيها نديروها لا سيليكسيون في الداتا جريد فيو. طلع لينا اون فورمولير فيه لو نو لونسيان نو ونبدلوه باش نديرو موديفيي. هذيك الساعه يتبدل ماشي خصنا نكتبو النيميرو نديرو سيليكسيون من داتا جريد فيو نبدلوه. وبحال لا سوبريسيون خاصنا نسيليكسيونيو اون كاتيجوري في الداتا جريد فيو ونديرو لها سوبريمي واش عطينا الكونفيرماسيون كونفيرميو. هذيك الساعه تسوبريما. منبقاوش كل مره باش نسوبريميو اون كاتيجوري ولا نموديفيو اون كاتيجوري خاصنا نعرفو لها النيميرو ديالها.